سلام سلام البنات، كي راكم دايرين حبوبات؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير البنات. شحوالكم؟ كي راكم دايرين مع الحمان السخانه؟ جبت لكم هذا la crème في هذه السخانه البنات، وتوجدوه vite vite البنات، وما ياخدش منكم وقت، وما فيش اي مكون البنات، ما فيه شونتي ما والو، فيه زوج مكونات وانتم درتوا ايس كريم البنات. من المكونات كالتالي البنات، عندي مشماش وعندي يايوت طبيعي البنات. هنا شوفوا البنات، جبت كيلو تاع مشماش كي راكم تشوفوا، وانتوما كيما تحبوا المقادير الكمية اللي تحبوها ديروها. هنا كنت جبت المشماش نقيته مليح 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 ودرته ونكيته البنات، درت هذيك العلفه تاعه ودرته في بوصه كيما هكا، ودخلته في المجمد البنات باش يجمد لي يولي لي قاصح البنات. هنا شوفوا كي دخلته وعاودت خليته ساعة من الغدوه ودرته، وعاد جبدته كيما كتشوفوا كيما هكا يبس كيما هكا، وديروا في ال hachoir كيما هكا تحلو شوية راه جامد لي البنات، ها كيما راكم تشوفوا نديرو في ال hachoir تاعنا، ونديرو معاه زوج مغارف كبار تاع السل البنات، ولا اللي تكون عندكم، ولا ديروا السكر، اللي يحب السكر يدير السكر. غادي شوية كان يجيكم حامض ولا كثروا فيه السكر باش يجيكم مليح البنات. المشماش كاين اللي فيه حلو، كاين اللي شوية حامض. هنا عندي المكون الثاني البنات، عندي زوج قواطع تاع يايوت جهينة البنات وتاع المشماش كما راكم تشوفوا. غادي نحط هادو زوج قواطع في الخليط تاعي تاع المشماش ونضربهم في رحبه. المكونات ساهله البنات، ما تاخدش منكم اي مكون اخر، زوج مكونات وانتم درتوا la crème تاعكم المنعش البنات. روعه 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 البنات، يجي هايل. تبغوا تضيفوا له تاني اي مكون تاع شونتيي تاني يجيكم تاني بنين. انا ما درتش فيه شونتيي بصح جاني روعه. هنا درت العسل وانتم كيما تحبوا، تبغوا ديروا العسل او تبغوا ديروا السكر البنات، اللي يحب الحلاوة كما راكم تشوفوا. تاني هذا اليايوت تاع المشماش درت زوج قوابس كما راكم تشوفوا. ان شاء الله البنات غادي تاني ندير لكم وصفه اخرى ان شاء الله تاع la crème تاني ساهله البنات. كما كنتم تشوفوا هنا حطيت زوج قواطع تاع المشماش. نعتذر حبيباتي على الحس، راه انا عندي وراني ندير في المونتاج البنات، وشوية الحس راه عندي هنا حدايا. كما كنتم تشوفوا نحطهم في ال hachoir كيما هاك ونضربهم حتى يندمجوا لي هذوك المكونات تاوعي. دوك تشوفوا البنات لازم تضربوه مليح باش خاطش المشماش راح يابس البنات، كان في المجمد في الوجدان. هنا ونضرب فيه بشوية حتى يندمج لي كاع داك المكونات كما راكم تشوفوا. من ساعة ساعة نساوو في ال hachoir تاعنا. والبنات مازال اللي شاف راكم وصلتوا هذا المقطع ما تنسوناش بداك ال like البنات وال partage الفيديو هكا باش يطلع لنا اكثر مشاهده. ونرحب بكم كاع البنات اللي دخلوا عندي في الفيديو الاخر، ونقول لكم مرحبا بكم البنات، نورتوني حبوباتي، وشكرا شكرا على تعليقاتكم. شوفوا لي هذاك الخليط البنات، شوفوا لي كي يندمج مع بعضه. هنا كما راكم تشوفوا نزيد نضربه شوية ونجيب حاجة باش نديره فيها وندخله الثلاجة يزيد يجمد لنا، ومن بعد نوري لكم كيفاش. هنا البنات غادي ندير زيت شوية نضربه. قلت لكم البنات في هذه السخانه اللي غير la crème البنات، وديروا هكا في داركم وتعرفوا كي راكم خدمتوه. هنا نجيب الباطه كما راكم تشوفوا وندير داك الخليط تاعي في الباطه باش ندخلوه المجمد البنات باش يجمد لنا la crème تاعنا. ولا عجبكم الفيديو حبوبات ما تنسوناش بداك التعليقات تاعكم البنات المحفزه، هكا نقراكم كاع البنات وحده بوحده ونرد عليكم ان شاء الله حبوباتي. كما راكم تشوفوا الخليط راه باين قدامكم البنات، ونبلع عليها وندخلها المجمد البنات. هكا تخلوها ساعة ولا ساعتين وجبدوا la crème تاعكم. كيما نقولوا ديروه في الليل البنات، خدموا في الليل وغدوه تلقوه واجد البنات. حاجة ما فيها اي مكون كيميائي، ديروا في الدار حاجة مليحة وطبيعيه البنات. كما راكم تشوفوا هنا عندي هو la crème تاعي وجد البنات. هنا عندي الغرفة هذه تاع la crème ندخلها في الماء البنات، لازم تدخلوها في الماء وديروا كما راني ندير انا ساعة ساعة، دخلوها في الماء باش تخدم لكم وتجبد لكم مليح كما كنتم تشوفوا. شوفوا لي la crème البنات روعه روعه البنات، قلت لكم حاجة خطيرة البنات. جربوه البنات وردوا لي الخبر البنات في التعليقات. واللي يحب قلت لكم الحلاوة لازم يضعف السكر باش يجيه بنين. انا مبغيتش ندير فيه الحلاوة بزاف، بغيتها هكا حاجة طبيعية البنات. على باش توني درت غير العسل، même راني دايرة شوية ريجيم البنات، على بها ما بغيتش ندير السكر البنات. كيما راكم تشوفوا هذا هو la crème تاعنا، وان شاء الله تجربوه البنات وتردوا لي في التعليقات، وما تنسوناش بداك ال like البنات و partager الفيديو. شكرا شكرا على تعليقاتكم المحفزه، ومرحبا بكم حبوباتي في قناتي. وهنا الفيديو راه في النهاية حبوبات، شوفوني غادي نكمل هادوك زوج كيسان ونوريكم ولا ما عندكمش هذه المغرف تاع la crème ديروا غير بالمغرف عادي البنات، وانتوما درتو شوفوني تبغوا تزينوا باي حاجة البنات. هذا هو la crème تاعنا او الايس كريم البنات، ونقول لكم مرحبا بكم وفيديو في النهاية. نقول لكم مرحبا بكم وانتظرونا في فيديو قادم ان شاء الله ووصفه اخرى.